Alhamdulillah, bismillah, tatima ديال tutorial. بالنسبة la première vidéo شفنا l'écriture ديال la page en HTML5 وبالنسبة لهاد la vidéo بيدنا غادي نشوفو la partie CSS. غادي نحاولو على أساس أنه لو سيت يكون au milieu ديال la page وكذلك غادي نصوبو هاد la zone ديال le header. أول شيء غادي نجي Notepad++, ندير فقط كليك على bouton nouveau fichier, déclarer comme quoi غادي يكون CSS. Bouton droit l'onglet, on va déplacer vers l'autre vue. Et pour le test, on va un P, on va la couleur rouge, on va tester B, on va enregistrer le site web, dossier les sommes on met le nom, le style, on dit le lien, le head, link, le bill, le style sheet, type, le texte, contexte CSS. On met href le nom de le fichier le style.css enregistrer le tout on chine tester pour le test une remarque le P couleur rouge est le test une fois que tu بشكل صحيح فقط éliminer supprimer بهالشكل enregistrer le tout ونبداو étape par étape وش غادي éliminer كاع هاد لي مارجين وبادين اللي تيكونوا par défaut في les éléments يعني واش غادي ندير فهنا غادي نرجع لو فيشي CSS وهنا عندي ان سيليكتور يونيفرسيل هو هذيك ليطوال ونحل اون ريغل ونقول ليه مارجين est égal 0 padding est égal à 0 point virgule هنا un petit test نجي لهنا actualiser هنا سي بون يعني رديتو البال كاع لي زيليمون فقدوا لو مارجين والبادين يعني رجع 1 0 رجع 0 0 في الجميع لي زيليمون نزيد نكملو هنا لو سيت ويب غادي نحطو في لو ميليو اول شيء غادي نشوف شحال عندي في الويد ديال لو سيت غادي نكليك هنايا غادي نمشي هاد المكان غادي نميزوري لو ويد 961 او 960 هنا بيكسل لو ويد كيما تيبان لكم 960 بيكسل فغادي نرجع نوتباد بلس بلس غادي نقول ليه بالنسبه للبادي ديالاش ديال لو سيت كامل لو ويد ديالو غادي يكون 960 بيكسل بهذا الشكل كذلك باش يكون ميليو غادي نقول ليه مارجين est égal auto enregistré ومن بعد نمشي نتيستي هاد لي زوبسيون النتيجه ديالها سي بون ثاني شيء بغيت لاغير بلون يكون بهاد لا كولور اللي عندي هنايا عندكم هاد لوتي يمكن لكم تيليشارجيوه فايرفوكس يعني لي زيكستونسيون لي موديل ديالو كولورزيلا كليك بيبات وهنا تي ابسوربي لا كولور تيعطيكم لو كود ديالها كليكي في هذا المكان اوتوماتيكمون تيكوبي لا كولور ونمشي نكوليها هنايا غادي نرجع باكغراوند دو بوين كونترول في يعني كوبي لا تبان شكل شيء ايجابي يعني شكل سهل اونجستري فهنا مزيان اون فوا جبت لو سيت في الميليو حيدت لي مارجين لي بادين غادي ندخل في هاد لا زون ديالاش ديال لو هيدر غادي نبداو على اساس نجيبو ليماج داريير بلان لاحظوا في الدوسي اللي تيليشارجيتو من لو سيت عندكم اون ايماج هيدر غير بهذا الشكل هي غادي تعاود في هاد لا بارتي ديال الهيدر كامله غادي نجيب لو نون ديال ليماج حقاش غادي نحتاجوه هيدر نرجع نوتباد بلس بلس ونجي لهنا قبل ما ندخل لهيدر تنفضل نكتب ان كومونتير هيدر بحال هكا بمعنى اي كود عنده علاقه مع لو هيدر غادي نكتبوه هنايا فغادي نقول له هيدر باكغراوند دو بوين l'URL ديال ليماج ايماج بحال هكا الدوسي اللي فيهم لي زيماج سميتو ايماج ونجي هيدر بوين جي بي اونجستري ندير ان بتي تيست فهنا مزيان ولكن ليماج تعاودت من التحت في هذا المكان فغادي نرجع لي زيماج والهيدر شحال عندي في ديمونسيون 2 بيكسل وفي لا هوتور 150 غادي نزيد هاد لانفورماسيون ديال 150 غادي نقول ليه في الهايت يعني لا هوتور est égal 150 هنا 2 بوين سمحولي 150 بيكسل بهذا الشكل enregistré هنا سي بون دوزيام بروبليم هو هاد ليماج ديال ليك توتو بوين فوق جات من الفوق عطيتو لبها هاد لا بوند ديال الهيدا ما تتبانش ملي بهاد لا كولور فهنا خاصني ندفع هاد ليماج مثلا ونفعها من الفوق ومن التحت فغادي نرجع نوتباد بلس بلس هيدر ايماج مارجين هنايا 2 بوين مثلا من الفوق غادي نقول ليها تكون 25 بيكسل على اليمين ما غاديش نحتاجو من الاسفل لا
ومن اليسار 30 بيكسل بهذا الشكل. enregistrer لو بتي تيست. هنا مزيان غندوز هاد لا ليست اللي عندي هنا ديال اكوي بورتفوليو وكونتاكت سيرفيس اللي كاين هنا. غادي نحيدو لهم هاد النقاطات ونقادوهم بشويه بشويه من بعد نجيبوهم في هاد المكان. اول شيء نحيدو لهم هاد النقاط هنا غير باش نربح ليسباس. هيدر ومن بعد عندي نافيغاسيون يو ال بهاد الشكل. ليست نحيدو هادوك النقاط. ليست ستايل غادي نقول ليه نو نان غير بهاد الشكل. ومن بعد غادي نعطيهم بواحد الحجم يكون قاصح شويه. فونت ويت يكون مثلا بولد بوان فيرغول. فونت سايز نبدل الحجم ديالهم الى 17 بيكسل. enregistrer لو بتي تيست. مزيان هنايا اكوي بورتفوليو انسي دو سويت. كذلك غادي نزيد مثلا يكون مكتوبين بحال هكا اكوي على اليمين ديالها بورتفوليو على اليمين كونتاكت. بمعنى غادي نخدمو بخاصيات فلوت. نجي لهنايا هيدر نافيغاسيون يو ال ال اي ونقول ليه ان فلوت مثلا يكون فلوت ليفت. enregistrer ولاحظوا هنا مزيان ولكن شيء سلبي جاو ملاصقين يعني اكوي ملاصقه مع بورتفوليو. بمعنى خاصني نزيد ان مارجين ليفت. فنجي لهنايا مارجين ليفت دو بوين ونعطيها كسبيل المثال 25 بيكسل. enregistrer نمشي ندير لو تيست. مزيان هنا نزيدو شيء اخر نحيدو هاد السولينيمون اللي كاين ونبدلو لا كولور. في هاد الحاله غادي نخدمو في لي ا. شنو تنقص في لي ا بمعنى غادي نقول ليه هيدر نافيغاسيون ونقدر نكتب ديريكتومون لو ا هنايا. علاش؟ حقاش عندي فقط غير ا وحده في وسط هاد لا زون ديال هيدر يعني ماشي مشكل. نقدر نكتب نيشان بلا نكتب غير هيدر ا بحال هكا يعني صحيح. غادي نفضل غندير نزيد هاد نافيغاسيون. هنا بالنسبه لتكست ديكوراسيون غادي نقول ليه ما كاين لا شيء نان. وكذلك لا كولور نعطيه وايت بهذا الشكل. نمشي ندير لو تيست. مزيان تاني شيء بغيت هذيك نافيغاسيون تكون في هذا المكان يعني غادي نديبلاسي شنو غنديبلاسي هاد نافيغاسيون كامله. لاحظوا هاد نافيغاسيون كامله هي غادي ديبلاسا. فغادي نجي هنايا نقول ليه هيدر ناف وغادي نعطيها بوزيسيون يعني تكون بوزيسيون هكا بوزيسيون ريلاتيف بوان فيرغول ليفت ونعطي واحد القيمه هنا بيكسل. غادي نديكلاري في الاول غير 0 بيكسل ومن بعد توب بهذا الشكل 0 بيكسل. غادي نشوف فين غادي نبلاصيها. enregistrer هنا تبقى في المكان ديالها. علاش؟ حقاش قلت ليفت 0 وطوب 0. نمشي نديبلاسيها ندفعها واحد شويه ليفت. فمثلا غادي نتيستي ب 500. enregistrer ف 500 هنايا. غادي نزيد غادي نفضل نعطيها 550 بيكسل بهذا الشكل. enregistrer لو تيست. مزيان وفي لاوتور باش تكون طالعه هنايا. لاحظوا لاوتور حاليا تتساوي 0. فلا درت مثلا لا درت هنا لاوتور 5 على سبيل المثال او غادي ندير 15 غادي تهبط من التحت. ماشي هنا اكtualiser. لاحظوا تهبط من التحت. بما انا بغيت تطلع من الفوق خاصني ندير قيمه سلبيه. نمشي نتيستي مثلا نخليها هنايا مشى وندير ناقص مثلا 70. enregistrer لو تيست. فرديتو البال هنا مزيان مازال بغيت تطلع واحد شويه الفوق فغادي نزيد هاد القيمه ندير 85 بحال هكا. enregistrer فعندي مزيان هنايا. فهنا لو هيدر يعني سي بون. بالنسبه لا دوزيام بارتي غادي نخليها التوتوريال يعني لا فيديو اللي جايه باذن الله. غادي نشوفوا كيفاش نصاوبوا لارتيكل يعني لا بارتي ديال لارتيكل.